Bonjour. Bon, la fois passée, شفنا بلي عندنا 3 chapitres au transfert. بدينا نشوفو شنو هو chapitre 1 transfert de chaleur. قرينا les modes de transfert, les 3 modes. عرفنا c'est quoi le Q point et بدينا نخدمو بلا conductivité. On va voir c'est quoi le champ de température وشفنا كيفاش نحسبو le Q point في la conduction. قلنا par la loi du Fourier. عرفنا c'est quoi la loi du Fourier وشنو هادو شي يمثلو فيها. ابخي لحقنا لا سورفاس. كي شفنا لا سورفاس قلنا بلي عندنا جوغ ان مور هكذا. نبداو زعما منا من هيك هكذا فاهمين كيف. باردون مي الفو اموزي شويه كمان. بعد قلت لكم بلي سي با توجو يكون عندنا ان مور، سا ديبون. هذيك الخطره وليت لكم كيفاش نحسبوا لا سورفاس في مور، مي هي ما عندناش غير ان مور. اون 3 كا حيكونوا عندنا. باغ اكزومبل ان مور سامبل كيما شفنا، هذا سي لو بلو سامبل فيهم، ندعو ربي يطيح لنا هكذا. عندنا تاني ان مور كومبوزي لو دوزيام كا. مور كومبوزي جو مور مكون حيط واحد فيه بزاف طبقات، باغ اكزومبل البيطون، سيمون، شي بانا بلاطر هكذا. كاين دوكا عندنا دو كا، سواء كيكونوا هاد الطبقات قدام بعضهم هكذا باراليل، وبيان يكونوا فوق بعضهم هكذا. ومن بعدك عندنا لو تيوب سيلندريك هكذا، شغل درجة الحرارة سواء هي تروح منا تخرج ولا تمشي شغل جوز عليه هكذا. عندنا دو كا. بغاف دوك حنا واش نسحقوا من هاد لي كا كامل كيفاش نحسبوا اصلا هذا واش نحوسوا واش نحسبوا كي بوين. دونك حنا طريقه حساب الكي بوين ضربتها عربيه. طريقه حساب الكي بوين تتبدل من كا الى اخر. دوك حنبداو بلو كا الاول يعني تاع مور سامبل. let's get started now. عندنا هاوليك لو مور سامبل تاعنا. وشنو نبداو؟ لا بروميير شوز اللي قلنا نبداو نحسبوا بها الكا سي كوا. واش تعلمنا لا لوا دو فوريي. واش قلنا كيو بوين ايت ايغال موان كا اس دي تي سور دي اكس. واش نديرو درك؟ هادي دي اكس نسحقوها الجهه هادي. حنا دوك شنو الهدف تاعنا؟ نخرجوا الكيو بوين اون فونكسيون جور نحو الاكس. فهمتوا؟ باغ اكزومبل الاكس حنا ما عرفناش شنو هي بيان، حاولوا نحوها. دونك حنا عندنا هاد كيو fois dx est égal à moins k s dt. وننتج نديرو الانتقرال. هذه الاكس منين تمشي؟ من الزيرو للاو. قلنا تمشي هكذا على حساب ليبيسور. دونك من الزيرو للاو هكا، من الزيرو للاو. هذه سي اون او تبان زيرو زيرو للاو. اي تي لا تمبيراتور تاعنا منين تروح؟ قلنا من تي 1 تي 2. اللي ما شافش لا فيديو اللي فاتت حوسوا عليها تلقاوها. باردون هكذا من تي ال تي 2. قيس لا كام دوك هي تزغد هكا. ابخي ننتقليو. عندنا واش تولي عندنا كيو بوين فوا او تيغال موان كا اس لي الفوق ناقص لي لتحت تي 2 موان تي 1. نسحقو حنا غير كيو بوين تيغال تولي عندنا بون. حنا دوكا عندنا تي 2 موان تي 1 مع الموان نقلبوها تولي تي 1 موان تي 2. تولي عندنا كا فوا اس سور او. لو موان تدخل لهنا واش تولي عندنا فوا تي 1 موان تي 2. اي سي سا. هكا نحسبوا الكيو بوين في لو بروميير كا ديالنا ديال لو مور سامبل. دونك ماشي هنا نحبسوش، مازال عندنا نحسبوا لو بروفيل دو تمبيراتور. سي كوا لو بروفيل دو تمبيراتور؟ نبدا عندنا تاني توجور بلا لوا دو فوريي. مي وشنو عندنا درك؟ حنا لو بروفيل دو تمبيراتور نحاولوا نحسبوا تي اون فونكسيون تي اون فونكسيون دو اكس هكذا. دونك حنا واش نديرو؟ لا لوا دو فوريي هادي كيو بوين ايت ايغال موان كا اس دي تي سور دي اكس. ابري واش نديرو؟ كيف ندير الاكس من الجهه الاخرى. كيو بوين فوا دي اكس تيغال موان كا اس. انا نسيت ندير دي فيديو قصار باش تكفي الصخره باش نقدر نبعثهم لكم ميساجر. دونك حنا عندنا هكذا. استغفر الله. دوك حنا نحوسو فونكسيون دو اكس. ما نبداو نبدلو هذيك، نحوسو على تي اكس اون فونكسيون دو اكس من 0 ل اكس. بعد عندنا نبداو من تي 1 جور تي 1 هادي فونكسيون دو اكس من تي 1 حتى لاكس حتى تي اكس. من تي 1 لتي اكس هكذا. ننتقلي واش تولي عندنا كيو بوين اكس ايت ايغال موان كا اس تي اكس موان تي 1.
ندخلوا الموا والاكس ندوها للجهه الاخرى واش تولي عندنا هايديك تخرج لنا هكا تخرج لنا هادي كو بوين كيما حبسنا هنايا كو بوين اكس موان كا اس تي موان تي اكس. ابري عندنا هاديك الكا اكس باش حنا نحوسو غير على تي اكس ما لازم نخلو تي اكس وحدها دونك هادوكا اللي راهم هنا ندو نخلو غير تي اكس تخرج لنا هكا تي اكس هادي تي اكس ايكال تي 1 فوا كو بوين سور كا اس اكس. اي هذا واش عندنا في لو كا دو مور سامبل. دونك نشوفوا لا فيديو اللي موراها نشوفوا لو دوزيام كا. ميرسي.